مشاهدين كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي هي مجربه ان شاء الله فليو الوليدات اللي كيكحبوا، تيبقى يكحبوا مساكن وعندهم كحبه خاويه وكيتاثروا وما كيقدوش مساكن من 5 سنين الفوق. هاد الوليدات ما كيديروها الا اللي من 5 سنين الفوق، 5 سنين لتحت لا، حيت انا مجربه في بنتي تبارك الله دابا راه في عمرها 14 عام. كنشدو المهراز وكندقو فليو يابس، ها هو كان هكا، ها نتوما كان يابس، وكندقوه وكنغربلوه. يعني انا عي حيت كنوريكم الوصفه ما غربلتوش لان ما نديروش دابا، انا غادي نوريكم كيفاش كتصاوب الوصفه. هذا هو اللي هكا مدقوق كنشدوه. هذه هي البيضه، بيضه بلديه، واللي ما عندوش يدير بيضه روميه، ولكن البيض البلدي الحمد لله راه هو اللي مزيان. ها هو على بركه الله. كنشدو فليو كندقوه في المهراز كنغربلوه، كنشدو البيضه كنسلقوها مزيان، كنقشروها. انا راه ما سالقاهاش لان ما غنستعملهاش دابا، اي وريتكم. كنقشرها كندير لها هكا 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 حتى كلها كتعمر بحال هكا بحال هكا بحال هكا، ونقسمها من النص عاوتاني ونبدا بحال كديري الكمون والملحه. وما ديروش لها الملحه، غديروا لها الكمون هذا، عفوا غديروا لها فليو راه مزيان اخوات، راه تيحيد البرد وكي زعما كيتفاعل مع البيض. راه ما نكذبش عليكم، هادشي اللي قسم الله راه كنقولوا لكم انا، هادشي عندي كلشي فيه الصدق، ما عنديش حاجه فيها الكذوب. ملي كتمرمديها كتعطيها للوليد ياكلها وما يخرجش البرد، ينعس ويدفى. الصباح ان شاء الله غتلقاي ديك الكحبه غتعمر عنده، ما يبقاش مأثر ومشدود بحال كي كان. هادشي اللي كاين الاخوات، وكنطلب منكم تبارطاجيو هاد الوصفه هادي، راه مجربه، راه ما فيهاش زعما شي حاجه. وعلى ذكر فليو وصفه اخرى عاوتاني مجربه، انا اللي كنجربها، انا مرا كبيره بعقلي وانا زعما ماشي الله تيشهد عليا. كتشدي فليو، بغيتي تخلطيه مع الزعتر كتخلطيه، بغيتي ديريه بوحدو كديريه. كتجيبي كاغط ديال السكر، كاغط حدايا الوالده ان شاء الله ياك الوالده ديك الوصفه اللي درت للشيماء بنتي صدقت ليها. برات كنتي معايا باش كانت كحب، كانت كتكحب ودرنا عليها. ها الام ديالي مرا كبيره ما تكذبش عليكم، وتتشد البنيته وكديرها لها وكتعطيها لها وكتولي لاباس. وهانت شاهده وعارفه كلشي. والفليو اللي كنديرو كنشدوه كنبرموه في الكاغيط وكنكميوه وكيبرى الواحد متيبقاش فيه كحب. هاكا هذاك الفليو يابس ولا الزعتر، بغيتي تخلطوهم بغيتي ديرهم بوحدهم ديرهم بوحدهم. هذه هي المجربه عندنا ملي كيدخل الفصل ديال البرد ولا هاد الصيف. دابا راه الناس كنديروا له هكا، كنضربوه بحال الكارو وكنكميوه، كنديروا له هكا، كنديروا له هكا. انا ما يمكنش ليا ندير البريكه والدخان وداكشي حيت ما غنستعملوش. كنتخشى في الفراش وكنشعل البريكه. ملي كنشعل البريكه كتبقى تلحق ليا العافيه لهداك الاعشاب اللي كاينه في الكاغيط. تيبدا داك العشوب يعطي ديك الدخان اللي قد يتشنشقوا بالفم ديالو، يتشنشقوا. اللي ما قدش يشعلوه ويدير واحد ليزار وهكا ويدير عليه. ملي يدير داك ليزار يبقى داك الدخان يطلع ليه على وجهه. راه مفهومه القضيه، راه بحال يدير حمام مريم، بحال غادي يدير داك البخار ديال حمام مريم. هو غيديرو بهاد الفليو اللي هو فليو ديال البلاد طبيعي. كنقلعو من البحيره وكيبس، وكندير بهاد الوصفه هادي فعاله ثقوا بيا والله كيشهد على كل شيء. وكنطلب منكم الاخوات تبارطاجيو هاد الفيديو وباش تعم الفائده، ونطلب منكم تدعيو معنا بالبركه وبالخير وباللي قسم الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.